بدر، نمشي معك يعني ما يتعلق بالوداد، يعني كنت قريب انك يعني مع المكتب الحالي انك كان ممكن انك تاخذ شي مسؤوليه، ولكن ما تفاهمتوش. يعني بالنسبة لك انت كلاعب سابق وكواحد اللي اشتغل واحد الفترات يعني متقطعه داخل فريق الوداد، شنو اللي خاص الوداد في المرحلة المقبله؟ اللي خاص الوداد، حنا كنا كنقولوها، انا شخصيا كنت كنقولها هذه سنين، الوداد ما خصهاش القاب. الحمد لله الالقاب كاينين، وعندها واحد الاسم اللي غادي يجيب الالقاب. الوداد عندها جمهور، عندها امه، الوداد عندها ناسها عاشوا فيها. الوداد ما خصهاش الناس اللي تعاطفوا معها، خصها الناس اللي يخدموا فيها. نقلبوا على les meilleures les compétences اللي كاينين ونعطيهم la responsabilité. دابا كندويو بزاف، الناس كيبداو يقول الهيكله، structure، هيكله هيكله هيكله، ولكن الهيكله راه فيها وفيها. انا مابقاش نقول الهيكله وانا ما عرفتش شنو هي الهيكله. خصني نعرف الهيكله، الراجل المناسب في المكان المناسب، ونشوف الناس اللي عندهم les compétences ونعطيهم المسؤولية ويتحملوا مسؤوليتهم، parce que انا ضد ديما الرئيس هو اللي يتحمل المسؤولية ديال كل شيء. الرئيس c'est هو كيحط الراجل المناسب المكان، هذه المسؤولية اللي عنده، ولكن خصو يديرها بقناعه. وهذاك اللي غادي يتحمل مسؤوليته خصو يواجه الجماهير ديال الوداد ولا الجماهير ديال الانديه، لحقاش هو غادي يتحاسب على لا ما خدمش مزيان. donc انا كنقول وكنقولها وكنعاود نقولها، الوداد خاص الناس ماشي اللي تعاونوا معاها، خاص الناس اللي يخدموا وياخذوا les responsabilités ديالهم باش الفرقة تزيد للقدام. الهيكله دوينا عليها شحال هادي، دوينا على tout ce qui est administratif، اداريا ولا تقنيا ولا هذا، داكشي كلشي عارفينه. ولكن اللي مهم، قوة الهضرة بزاف وبنادم ما عارف شنو هي الهيكله، كيفاش كتبدا الهيكله. اين تنتهي. واين تنتهي، ما عندي ما ندير بها. نجيب الناس اللي هما compétents، نريسبونسابيليزوهم، نعطيهم المسؤوليات ديالهم، نخدموا ب des objectifs. نخدموا المثال ديالي كيفاش وصلت، درت des objectifs في حياتي، وصلت الحمد لله. الكره حتى هي مبنية على هذا الشيء. نديروا نخدموا على projets، ما بقاش نلصقوا الاداري مع التقني مع الطبي مع هذا، كل حاجة خدامه بوحدها، وكل شيء باش نوجدوا باش يكون عندك un club. راه ال club راه ماشي غير سميه، parce que ال club راه كيطلع كيطلع، غد اللي كيقدر يطيح، ولكن ملي كيكون عندك les bonnes fondations، الاسس مبني عليها مزيان، الارضية كتكون صلبه. كتكون صلبه، ما عمرك كطيح. انت راه طحتي كدير هذاك كتبومبا بحال التنيسه. donc c'est pas que à l'image ديال الوداد، parce que الفرقة ديالي ولا هذا، ما اي نادي واي club كنتمناهم يكونوا بحال هكا، parce que la stabilité، الاستقرار راه مهم بزاف. والاستقرار راه ما كيجيش غير بالنتائج، كيجيو من الناس ماليها، الناس ديالها. كنتاسفوا لان كنشوفوا كنتي كان ممكن شنو اللي ما خلاكش؟ كان واش كان عرض انك تكون واش مدير رياضي، واش الطاقم التقني، شنو بالضبط كان؟ كان صراحة كان في الاول كان تكلم معايا السيد الرئيس السي البرناكي، دوا معايا باش نكون adjoint، رفضتها، قلت parce que adjoint ما نقدرش نعاون الفرقة بحتى شي حاجه. صراحة قلت لي بحال هكا، قلت لي مازال من هنا بعد 3 شهور يجي مدرب اللي هو اللي نقدر نعاونو ونتعلم منه، مرحبا، mais في 3 mois adjoint ما غاديش نعاون الفرقه، parce que السي عزيز بن العسكر المدرب الحالي ديال الوداد وهذا ولعب معايا وكل شيء، ما غاديش نقدر نعاونو، غادي نبقى ديما انا في l'ombre، هو غادي يتحمل المسؤولية ديالو، وانا ما بغيتش هاد le rôle نبقى مخبي. انا خصني un rôle اللي نعاونك فيه انت كرئيس ونعاون فيه حتى هو حتى كمدرب، ويكون عندي انا ناخذ المسؤولية ديالي، parce que انا غدا ما بغيتش انت تسب ولا هو يتسب على قبل les résultats، انا مخبي كناخذ ال salaire ديالي. بغيت تحمل المسؤوليه. واش ما كانش مقترح ديال المدير الرياضي؟ من بعد وصلنا، قلت لي اتفقنا بان قال لي المدير الرياضي، قلت لي مرحبا ماشي مشكل، قلت لي الدور التقني هو اللي غادي نقدر نخدم فيه، ما غاديش نخدم في الاداري ولا هذا. donc قلت لي ادارة التقني، المدير التقني لا، انا ما باغيش les jeunes. قلت لي كاين شي poste واحد اخر؟ قال لي مدير directeur sportif، قلت لي oui directeur sportif، ولكن انا نتكلف ب les jeunes، l'équipe A، باش انت le côté technique ما تفهموش، ما تعرفش ليه، واخا كنتي مع الفرقة pendant 7 ans، 7 سنين، 8 سنين، tout ce qui est technique و ال domaine التقني فهو، ولكن من الاحسن اللي غادي نعاونك، نقدر نعاونك في هذا le rôle. انا l'objectif ديالي هو نكون مدرب وعندي les diplômes باش نكون مدرب، ولكن دابا pour l'instant نقدر نخدم كمدير مدير رياضي. نشد la direction technique، les jeunes، نحط مدير تقني، نخدم على l'académie، les jeunes، le recrutement ديال le scouting ديال la détection ديال les jeunes، نديرو les entraîneurs مع les jeunes. Oui، كن chapeauter هذا، mais en même temps مع l'équipe première، باش ما نبقاوش ديما نخليو l'équipe première المدرب اللي جا معزوله. وهذا معزوله وهذا، باش نخدموا. علاش ما علاش ما قبل؟ في الاول قال لي هذا الشيء اللي بغيتك تكون طرف في القرار وهذا. قلت له مرحبا. قال لي 3 mois، مدير رياضي 3 mois، 3 شهور، ما سميتها لا مدى قريب لا مدى متوسط لا والو، سميتها غدا. ربما لان كاين جمع عام شهر 6. جمع العام. ممكن زعما يجي رئيس جديد ولا؟ ما كانش عندي مشكل، لا. انا قلتها لك، قلت لي نديرو contrat ديال عام، عام ونص، عامين، ونديرو des clauses باش انا parce que انا يعني الا جا رئيس اخر وقال لي ما بغيتش بدر، ما كاينش اشكال. ما عنديش مشكل انا في هذا. وانت راه عشت التجربة ديالي، دوزت في الوداد ما هذه عامين اللي دينا فيها Champions League وال championnat، الحمد لله. فاش جيت وشفت التطور اللي حدث في الفرقة والخدمة اللي درت كبيره، الحمد لله. واخا ما تقالتش، انا دابا كنقولها، راني شفت راسي ما مرغوبش فيا، راه تسليت بحال ما كنت شي حاجة وخرج. Donc قلت لي انا la même chose، قلت لي انا ما غادي هذا، نديرو des clauses، parce que انا انت كتحترمني، ما تقولش لي تعاون معايا 3 mois. انت عارفني، انا كنقول لك الوداد خص الناس اللي يخدموا، ما تبقاش تقول لي انت ancien joueur ولا هذا. قلت لي non، compétent تخدم، ماشي compétent ما تخدمش. انا نوريك le projet ديالي، عجبك مرحبا، ما عجبكش قول لي يا سيدي لا وشوف واحد اخر. قلت له هذا هو ال fonctionnement ديال، parce que هادشي اللي خصنا نبدلوه. الا جا غادي نرضى باي حاجه، اولا غادي نغدرك، ثاني حاجة تمشي لها المصداقية ديالي. دابا تخيل انا directeur sportif في 3 mois وغادي نجيب اللعابه، غادي ناخذ ال salaire اللي بغيت، parce que غادي نشرطوا عليه، محتاج ليا، انت راك عارف، parce que محتاج ليا، غادي نشرط اللي بغيت، غادي نمشي نجيب اللعابه اللي بغيت. وتصور اللعابه اللي شحال من لاعب شحال تاخذ فيه؟ انت عارف 3 mois. اذا كانت زعما سوء النيه. سوء. وهذا الشيء، شوف، هذا الشيء جاري عليه، انت راه عايش معنا في le monde ديال le football، جاري به العمل هذا الشيء. انا j'étais catégorique هكا، قلت غادي ندير شي خدمه اللي نتحاسب عليها غدا ولا غدا، ماشي نتحاسب عليها بهذه الطريقه، لحقاش انا المصداقية ديالي قدام الناس. باغيين، كيقول لك باغيين الهيكله، باغيين هذا، باغيين هذا. ودابا المدرب اللي غادي يجي العام الجاي راه خصني نوجد ليه الفرقه، خصني نعطيك اللعابه اللي غادي يمشيو، اللعابه اللي غادي يبقاو، اللعابه اللي غادي نجيبو. وباش ندوي معاك عاوتاني، غندوي معاك حتى في المدرب، parce que انا عارف العقلية ديال الكره المغربيه، عارف العقلية ديال اللاعب المغربي، عارف العقلية ديال الجمهور، عارف عقليتك انت كرئيس. Donc المدرب الخيط ناظم هو المدير الرياضي اللي غي اللي غادي يعني يكون اللي عنده هاد الشوفه اللي يقدر يديرها. انا نقدر نديرها parce que الحمد لله عندي بزاف ديال l'expérience، parce que كبرت هنا وخرجت من هنايا وعارف الكره المغربية كي دايره، الكره العالمية كي دايره، جلست مع les entraîneurs، جلست مع les présidents، donc نقدر نعاون فاش واخا نغلط، ولكن الهامش الغلط غادي يكون قليل. Donc غنتجاوزو. Donc هذا هو le rôle ديالي. قلت لي انا هذا الشيء، شي حاجة من غير هذه ما غاديش نقدر نعاونك، mais par contre الباب ديالي مفتوح في اي لحظه. هذا قلت لي انا راه الاشارة كيف الوداد كيف اي نادي واحد اخر، لان ماشي مشروط عليا غادي نخدم غير في الوداد. انا ديك l'option ديال الوداد راه فاش جا عندي النهار الاول، قلت ليه راه ماشي انا كنتسنى الوداد، راه عندي des projets، كل les équipes على حساب في le tableau، milieu tableau. هذا شرحت له، قلت لي انا المسير ديالي ما مرهونش غير بالوداد، ولكن ملي وقفت عليا وفرقتها توقف عليا مرحبا، كيف يقدر يوقف عليا شي نادي واحد اخر مرحبا. صحيح.